بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه
فانتهى. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله، وإذا لقوكم قالوا آمنا، وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه،
عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين
فكان من المغرقين ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا
إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى ولوطا آتيناه حكما وعلما
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة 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 100 جلدة 100 جلدة 100 جلدة فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما ينبغي لهم وما يستطيعون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون ومن بيننا وبينك حجاب والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم
فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر بينهما برزخ لا يبغيان الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان إنا لمغرمون بل نحن محرومون فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون أيحسب أن لن يقدر عليه أحد قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق
ولهم عذاب الحريق. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الحمد لله الذي علا وقهر وعز واقتدر، هو القيوم قام بخلائقه ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي بذاته وقدره وقهره على من قهر. أحمده سبحانه وأصلي وأسلم على نبيه محمد النبي الأمي القائل: إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. وجاء في الأثر عن عطاء في تفسير قوله تعالى: لها 7 أبواب، قال: أشد تلك الأبواب غما وحرا وكربا، وأنتنها ريحا للزناة الذين ركبوا الزنا بعد العلم. وقال مكحول: يجد أهل النار رائحة منتنة فيقولون: ما وجدنا أنتن من هذه الرائحة، فيقال لهم: هذه ريح فروج الزناه. وقال ابن زيد بن أسلم: إنه ليؤذي أهل النار ريح فروج الزناه. وجاء في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال حاكيا عن ليلة الإسراء، قال: فانطلقنا، أي مع جبريل وميكائيل، فانطلقنا فأتينا على مثل التنور، أعلاه ضيق وأسفله فيه لغط وأصوات. قال: فاطلعنا فيه فإذا فيه رجال ونساء عراه، فإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم، فإذا أتاهم ذلك اللهب صاحوا من شدة حره. فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الزناه والزواني، يعني من الرجال والنساء، فهذا عذابهم إلى يوم القيامة. اللهم يا قادر يا مقتدر يا قوي يا عزيز يا منتقم يا جبار، يا قاهر القياصرة، يا قاصم القياصرة، يا كاسر الأكاسرة، اللهم اصعق كل عاشق من الجان في الجسد، اللهم اقتل كل عاشق وعاشقة، اللهم اقتل كل عاشق وعاشقة، وزان وزانية، ومتمسك وساكن بالعورات. اللهم اجعل الأجساد عليه نارا، اللهم اجعل الأجساد عليه نارا، اللهم لا تجعل له في جسد مؤمن ولا مؤمنة مكانا ولا قرارا. اللهم احرق وجهه وعورته، اللهم احرق وجوههم وعوراتهم، اللهم اعمهم وخذ أبصارهم فلا يرهم، وخذ أسماعهم فلا يسمعون أصواتهم، اللهم خذ عقولهم وشل تفكيرهم فيما أرادوا وقرروا وفكروا. اللهم إنك حرمت الزنا، اللهم إنك حرمت الزنا وتوعدت الزناة في الدنيا والآخرة. اللهم فاحفظنا من كل زان وزانية، من كل زان وزانية، اللهم فاحفظها بما حفظت به سارة من الجبار، اللهم احفظه بما حفظت به عبدك يوسف عليه السلام، اللهم احفظها بما حفظت به أمهات المؤمنين بليل أو نهار. اللهم اصرع الزناة كلما دنوا واقتربوا، اللهم اصرعهم كلما دنوا واقتربوا، اللهم اصعق واصرع من جاء في غفلة أو نوم أو دورة. اللهم اجعل لهم حافظا من عندك،
اللهم اجعل لنا حافظا من عندك. اللهم اجعل لنا حافظا من أذى العاشق الزاني. اللهم اجعل لنا حافظا من عندك من أذى العاشقين والزناه. اللهم اقطع شهوتهم، اللهم اقطع شهوتهم، اللهم اذهب عقولهم، اللهم اذهب عقولهم، اللهم ابتلهم بالآفات والعاهات والأمراض المستعصية. اللهم شل حركتهم كلها. اللهم اقطع أنفاسهم، اللهم اقطع أنفاسهم. اللهم إنك وإن أقدرتهم فلا تمكنهم منا. اللهم اسلبهم قوتهم كلها. اللهم اربطهم عن كل مسلم ومسلمة. اللهم سلط عليهم من ملائكتك وجندك من يقيم عليهم حد الجلد أو الرجم. أنت الذي قلت: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. اللهم فسلط عليهم من يجلدوهم، اللهم سلط عليهم من يقتلوهم ويذبحوهم، اللهم سلط عليهم من يسومهم سوء العذاب والجلد ليلا ونهارا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها واسمك الأعظم وبكل اسم هو لك وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تأخذ هذا الخبيث والخبيثة أخذ عزيز مقتدر. اللهم يا قهار، اللهم يا جبار، اللهم يا قهار يا جبار يا منتقم، انتقم لعبيدك وإمائك منهم. اللهم ابطل سحرهم الذي يتمكنون به من الزنا ويقدرون به على الأذى. اللهم دمر حصونهم التي يتحصنون بها في الأجساد. اللهم احرقهم أينما تنقلوا واختبأوا وتركزوا في الأجساد. اللهم احرق من تركز في الأرحام، اللهم احرق من تركز في العورات، اللهم احرق من تركز في الأرحام والمبايض، اللهم احرق من تركز في الرأس والعقل، اللهم احرق من تركز في الوجه والعيون والصدور والظهور والأعصاب والعظام والعروق والشرايين والأوردة. اللهم دافع عنا، اللهم دافع عن عبيدك وإمائك، فنعم المولى أنت ونعم النصير. أنت الذي قلت: وقولك الحق، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. اللهم فسلسلهم عنهم، اللهم فسلسلهم عن عبادك وإمائك، واحرقهم بشهاب كلما دنوا واقتربوا، إنك سميع الدعاء. اللهم كرههم فيهم كما كرهتهم فيهم. اللهم اقطع شهوتهم ولا تتم لهم عملهم. اللهم اقذف في قلوبهم الرعب كلما نووا وأرادوا. اللهم اهلك كل جبار عنيد. ربنا وتقبل دعاء. ربنا إنا مغلوبون فانصرنا. رب إني مغلوب فانتصر. اللهم حل بينهم وبين ما يشتهون، اللهم حل بينهم وبين ما يريدون. اللهم اجعل بينهم وبين عبادك وإمائك حاجزا وحجابا وسورا من نار. اللهم إنا نسألك بالذكر الذي نذكرك به وبكل عمل صالح تقبلته منا أن تمدنا بمسلحة من ملائكتك وشرطة من ملائكتك يذبون ويدافعون عنا فلا يستطيعون إلينا سبيلا. اللهم لا راد لقضائك ولا راد لفضلك. نسألك من فضلك يا ذا الفضل والمن والعطاء أن تحفظنا بما حفظت به السماوات والأرض من شر كل عاشق، من شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير. اللهم احفظنا بما حفظت به الأنبياء والأولياء وأمهات المؤمنين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، أليس الله بكاف عبده؟ اللهم فاكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم إنك قلت وقولك الحق، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم إنا مضطرون إليك ولا ملجأ لنا ولا رب لنا سواك يحمينا وينجينا. اللهم يا قريب يا مجيب يا ناصر المظلوم وإن كان كافرا، انصرنا فإنا نوحدك ونمجدك ونركع ونسجد لك ونقوم بأمرك ما استطعنا.
اللهم فلا تردنا بعد هذا الدعاء خائبين. اللهم ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم ما خاب من دعاك وأنت القائل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، وأنت القائل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. دعوناك كما أمرتنا فاستجب منا كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا من كل خبيث وخبيثة مسلما كان أو كافرا، إنك على